يفقس البيض بعد 18 إلى حوالي 21 يوم بعد بدء الحضانة، ومع ذلك لا تقم بإزالة البيض الذي لم يفقس كما هو متوقع. في بعض الأحيان تبدأ الحضانة في وقت لاحق لم يدركه المربي، أو الظروف التي لم يعرفها وكانت سببا في إطالة العملية. إذا تأخر البيض يمكنك فحصها لتقييم الخصوبة. إذا لم تكن البيضة شفافة عند الفحص، اترك البيضة لمدة 28 يوما على الأقل قبل إزالتها من العش. قبل أن تفقس البيضة، يبدأ الفرخ بالمناداة بالداخل. يستخدم الفرخ سن بيضة خاص للتغلب على محيط البيضة. أول علامة خارجية واضحة على الفقس ستكون علامة خارجية على شكل عثرة صغيرة أو تضخم مع وجود شقوق صغيرة على السطح الخارجي للبيضة، ويمكنكم سماع صوت الفرخ داخلها ينادي. يستغرق الأمر من بضع ساعات إلى يومين لفتح القشرة، وهذا يتوقف على قوة الفرخ وسمك البيضة. تسمى هذه العملية بالإنجليزية بيبين. بمجرد أن يلتف الفرخ حول البيضة فإنه يتمدد داخلها ويفكك قشرتها للخروج منها. بعد الفقس المرهق يمكن في الغالب رؤية الفراخ وهي تستريح على ظهورها. خلال هذه الساعات القليلة الأولى من حياته، الشرط الرئيسي للفرخ هو الدفء المقدم من والديهم. لمدة 8 إلى 12 ساعة التالية لن يقوم الوالدان بتأكيل الفراخ، حيث يتلقى التغذية من امتصاص كيس صفار البيض. هذه خطوة حاسمة للغاية. إذا لم يتم امتصاص كيس الصفار بشكل صحيح قبل الفقس، فمن غير المرجح أن ينجو الفرخ. فقط بعد اكتمال هذه المدة والعملية يجب على الوالدين البدء في تغذية الفرخ. عليك أن تفحص كل كتكوت حديث الفقس لتقييم حالته البدنية. سيكون للفراخ الطبيعية السليمة بشرة وردية مائلة للأحمر، صفراء، ذات جسم دافئ ومريح. مباشرة بعد الفقس سوف يقوم الوالدان بإزالة قطع قشرة البيض وغيرها من المواد عن الكتاكيت. سوف يكون الكتكوت في الأول مبتلا، ولكن بمجرد أن يجف سيبدو الفرخ نظيفا ورقيقا. سيكون الفرخ أعمى وعاجز، لذلك يجب إزالة قشر البيض حتى لا يؤذي الفراخ، وأيضا حتى نمنع نمو البكتيريا داخل العش. الأيام 10 الأولى من حياة الفرخ هي فترة نمو وتطور سريعين للغاية، حيث ستفقد الفراخ هذا الزغب خلال أيام وتكون صلعاء تماما. بعد حوالي 10 أيام ستتمكن من رؤية دبابيس الريش، وهي أول ريش لها. في ذلك الوقت يمكن للفرخ أن يتحرك بسهولة في العش والتسول لتناول الطعام. تتحول أصواتهم من البداية من زقزقة ناعمة لزقزقة عالية وحادة ومتعطشة للطعام. بالنسبة للنظام الغذائي، مع اقتراب موعد الفقس عليك القيام بزيادة كمية خلطة البيض الذي يتم إعطاؤها للوالدين حتى يعتادوا عليها عندما يحتاجون إليها لإطعام الفراخ. بمجرد فقس البيضة الأولى يتم تقديم خلطة البيض بشكل يومي دون توقف بمقدار ملعقة حساء لكل فرخ وللزوج متواجد في العش. يمنع تقديم الخضروات أو البذور المستنبتة في الأسبوع الأول، ويمكن تقديمها في نهاية الأسبوع الثاني بكمية بسيطة فقط لتعويد
الجهاز الهضمي للفراخ عليها وحتى لنسبب الإسهال. ويمكنك إضافة الفيتامينات المتنوعة أو المكتملة إن توفرت لك في الأسبوع الأول 3 مرات في الأسبوع، وتحترم المقادير الموجودة في نشرة علبة الشركة، فذلك يتغير على حسب النوع والشركة التي توفر هذا المنتوج. هذا بالنسبة لفقس البيض. المقطع التالي سيكون عن طريقة كيفية رعاية الفروخ عند بدء خروجها من العش وكيفية التصرف في هذه الفترة. إذا كنت تواجه مشاكل في التكاثر، ستجد كل مشكلة وحلها في قائمة تشغيل خاصة بالتربية وتفريخ الكوكتيل.